ومع ذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم إنه إذا بقيت هذه الحالات فإن الشيطان لا يستطيع أن يسيطر على 3 أشياء أو 3 مجموعات أو 3 أشخاص. إذا استطعنا أن نغرس هذه الصفات ال3 في أنفسنا فبلا شك أن الاستماع إلى هذا المجلس وقراءته سيكون لنا نجاحا عظيما. المجيء إلى هذا المجلس هو تغيير للنفس، وليس مجرد الاستماع إلى بعض الكلمات للترفيه ثم الانصراف. معنى المجلس هو أنه إذا جاء شخص مذنب مثل حر إلى مجلس الحسين عليه السلام وغير نفسه فإن هذا المجلس حقا هو لتغيير الحديث. يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن هناك 3 مجموعات لا يستطيع الشيطان أن يضلهم. سيطرة الشيطان تكون على أولئك الذين لا يشعرون دائما بحضرة الله، أما الذين يرون أنفسهم دائما في حضرة الله فلا يسيطر عليهم الشيطان. الله أكبر. ولهذا قال العلماء والعرفاء ومولى علي عليه السلام جملة بهذا المعنى: اسمعوا هذا الحديث وهذا البيت من الشعر، لقد قال الشاعر ذلك بشكل جميل: كل لحظة أغفل فيها عن الله في تلك اللحظة أكون كافرا. متى يرتكب الإنسان الذنب؟ يرتكب الإنسان الذنب عندما يغفل عن الله، فكلما غفلت عن الله في تلك اللحظة ارتكبت الكفر. عندما ارتكبت الذنب بنعمة الله نظرت إلى الحرام بعيني واغتبت بلساني، لماذا نسيت أن الله يراني وأنني في حضرة الله؟ فقد قيل: من هم الذين يعيشون في حضرة الله؟ قيل إن الشيطان لا يسيطر عليهم. والمجموعة الثانية هم أولئك الذين يبكون من خشية الله ومن شدة حبهم لله، وهذه نعمة أخرى، فالشيطان لا يسيطر عليهم أيضا. أما الفئة الثالثة فهم الذين يستيقظون في وقت صلاة التهجد ويستغفرون. نسأل الله أن يطهرنا. الله أكبر يا عشاق مولى الحسين عليه السلام. دعونا نسأل مولى الحسين عليه السلام: يا مولاي الحسين، نحن عشاقك وأنت عاشق ماذا؟ هذا الجملة قالها مولى الحسين عليه السلام في كربلاء عندما أرسل حضرة العباس عليه السلام ليطلب مهلة ليلة واحدة. في الحقيقة منحهم المولى المهلة ليتوبوا ويفكروا، لكن ماذا قال؟ قال: أنا عاشق للعبادة، عاشق للدعاء، عاشق للقرآن، أريد أن أقضي ليلة كاملة في العبادة. في الليلة الأخيرة بأي عشق قضى مولى الحسين عليه السلام ليلته؟ كانت أصوات الدعاء تتعالى من كل جانب، وأصوات التسبيح تسمع من كل مكان. أعزائي، إذا كان أهل البيت عاشقين للحسين عليه السلام فهم أيضا عشاق لصلاة التهجد، لأن آخر جملة قالها مولى الحسين عليه السلام كانت: أختي زينب تذكريني في صلاة التهجد. الله أكبر. من الواضح أن مولى الحسين عليه السلام قال ذلك للسيدة زينب، لكن هذه الوصية تشبه تماما وصيته للشيعة: عندما تشربون ماء باردا تذكروا عطشي وتذكروا عطش علي الأصغر عليه السلام. وبنفس الطريقة كانت وصية مولى الحسين عليه السلام لأخته زينب: تذكريني في صلاة التهجد. الله أكبر. كم عملت نساء كربلاء المظلومات بهذه الوصية. أيها المعزون، ليلة الغربة في الشام عندما احترقت الخيام لم يكن لدى النساء خيام. الله أكبر. حتى في تلك الليلة لم تقضى صلاة التهجد لأي امرأة، بل أدت النساء صلاة التهجد على تراب الخيام المحترقة، لأن هذه كانت وصية مولى الحسين عليه السلام.